نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفه اقتصاديه وسهله جدا كما كتشوفوا هنايا في المقادير. فإلا كانت عندك الثلاجه يعني خاويه ما بقى فيها حتى شي حاجه، يعني نقولوا في خير السيمانه تقدر بعض المرات ما كتبقى لناش الخضره كثيره، ما كتبقى لنا تنتلفوا شنو بغينا نديروا اليوم، اش بغينا نديروا لهذا، اش بغينا نديروا الغدا. الوغ فهاد الوصفه ما تحتاجي لها الا مواد اللي هي قليله كما كتشوفوا هنايا. عندي لا باز ديالها هو الرز، عندي نحتاج هنايا درت انا 3 الكيسان ديال الرز، تقدروا ديروا الابيض الطويل المهم على حسب شنو نتوما عندكم. فكنحتاجوا ليها كما كتشوفوا هنايا الفلافل ملونه، تقدروا ديروا المهم اي نوع عندكم كما تنقول لكم، يعني داكشي اللي عندكم في الثلاجه وما عرفتوا ما ديروا داكشي اللي عندك هو اللي تخدميه. عندي هنا الفلفله حمراء خضراء، عندي هنا خيزو كما كتشوفوا قطعته طريفات صغيورين، وعندي القرعه الخضراء حتى هي قطعتها طريفات هكا صغيورين، راني ديجا ساقاهم في الماء نص سلقه. وفي هنايا في الطاوه كما كتشوفوا درت فيها الدجاج اللي عندكم تديروا، تقدروا ديروا الدجاج، تقدروا ديروا الدجاج والحوت، المهم بحال بايله، يعني اي حاجه عندنا في الثلاجه بقات. انا كما كتشوفوا بقى لي هنا هاد الدجاج هو اللي بقى عندي، الجناح مع الفخاد مع الصدر، يعني اي حاجه خلطت كل شيء. درت هنايا البصله مشلضه، عندي الخرقوم بلدي، الملحه، الابزار، سكنجبير، عندي هنا الثومه والقزبر، وعندي واحد الضامه ديال الزعفران الحر. فهادو كلهم غادي نشحرهم مزيان حتى يتشحروا، وديك الساعه غادي نرويهم بالماء. دابا من بعد ما شعلنا على الدجاج هنايا حتى يتشحر، درت هنايا الماء ديال يعني القياس اللي عندي ديال الرز الدوبل ديالو ديال الماء. فغادي نخوي الرز، غادي نضيف عليه واحد المعلقه ديال الزبده، باش يجينا الرز هكا مفرز. ندير شويه د الملحه وشويه تاع الابزار، هادشي اللي غادي نحتاجو. نديرو شويه ديال الخرقوم باش يجينا اللون ديالو صفر. الا ما بغيتو هكا بيض فبلاش ما تديروش الخرقوم. ونديرو شويه ديال الخرقوم، وغادي نضيف ليها هاد القرعه، غادي نديرو كلشي في دقه واحده يطيب مره واحده. هنايا خيزو والفلفله صافي. نحركو دابا صافي، ونسدو عليه حتى يطيب لينا هادشي. ما تشحر لينا الدجاج كما كتشوفوا، فغادي نرويه بالماء ونسد عليه حتى يطيب. هو الرز من بعد ما طاب كما كتشوفوا راه شرب الماء كامل ولا ناشف. وهذا الدجاج تا هو من بعد ما طاب خليت فيه مريقه شويه هكا باش نسقي به داك الرز. دابا غادي ندوز للتقديم.
بعد ما كملنا هاد الحطه ديال الدجاج غادي نزينيه بشويه ديال الزبيب، كيبقى اختياري